أقامت كلية الإعلام في الجامعة العراقية حفلة تنكرية التي نظمها عددا من الطلاب، وكانت بإشراف مباشر من عمادة الكلية، وكانت الفرحة واضحة على وجوه الطلاب، حيث ظهر فيها الطلاب بأزياء مختلفة، فمنها كانت أزياء عسكرية ومنها أزياء تاريخية، وحيث شكر الطلاب عمادة الكلية على جهودهم المبذولة. مناسبة اليوم عن كلية الإعلام عندها حفلة تنكرية، الكلية كلها نفاخات وكلها أفراح وصور تحشيشية مالتين على الطلاب، كل من معبر عن رأيه خلال الخبرة وعلاقات بيناتهم دامت 4 سنوات. اليوم الطلاب ذكرى تخرجهم بقاعة واحدة، يمتحنون سوا، يشاركون بالامتحان سوا، يعني اكيد تكون علاقتهم قويه، فلذلك لما يتخرجون راح يفرحون، بس لكن بنفس الوقت حيكون جانب حزن، راح يتفارقون، تتفارق هاي اللمه. بنفس الوقت كل واحد يشوف حياته، اللي يتزوج، اللي يتعين، اللي عنده واسطه، بعد تبدا الحياه، تنتهي مرحله الحياه الجامعيه. عن اليوم متغرج، لا حد يحكي وياي، يوم الدنيا قلبها مراقص صار الهواية. عن اليوم متخرج ولا حد يحكي وياي، يوم الدنيا قلبها مراقص صار الهواية. ألف مبروك سمعوني يا لولا، فيها الخير قولوا لي يا لولا. ألف مبروك سمعوني يا لولا، فيها الخير قولوا لي يا لولا. الله وفقنا ونجحنا، احنا رفعت راسهن، شقد تعبنا شقد ركضنا، وما راح الخالي تعبنا. وها وها ومن الله شطار، ومن الله شطار، من دور نقي ومن دور نقي، من دور نقي. أحلى أيام اللي وياكم يا أحلى أصدقاء انتو، بديت أيامنا الحلوات يا الويا النفس صرتو. أحلى أيام اللي وياكم يا أحلى أصدقاء انتو، بديت أيامنا الحلوات يا الويا النفس صرتو. خلنا ناخذ صور كلنا يا لولا، هاي الفرحة مالتنا يا لولا. خلنا ناخذ صور كلنا يا لولا، هاي الفرحة مالتنا يا لولا. انتم حبايب القلب، فراكم عندش قد صعب، ان شاء الله نبقى سوا يا ارقى واطيب واحلى حب. ها وها ومتونس اليوم، ومتونس اليوم، واريد العب لعب، واريد العب لعب، واريد العب لعب. حياتي راح اغيرها باذن الله، راح اخطط طريق من الشغل للبيت بعد ما اطلع ولا اطب. حياتي راح اغيرها باذن الله، راح اخطب طريق من الشغل للبيت بعد ما اطلع ولا اطب. بعد ما صار بنيه يا لولا، اخذوا بعدها هي يا لولا. بعد ما صار بنيه يا لولا، كافوا بعدها هي يا لولا. الحمد لله من قدرنا نجيب هالفرحة لهلنا، كنا نحلم بالتخرج أخيرا تحقق حلمنا. وها وها مبروك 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 مبروك، ومن هل العريس. اليوم يحتفلون الطلاب بذكرى تخرجهم، اكيد فرحانين، بنفس الوقت حزنا عن رأيه خلال خبرة دامت أكثر من 4 سنين.